السلام عليكم. طبعا اليوم اشوفكم مشترياتي، وهواي من البنات يسألون زين خلينا نشوف مشترياتي، نسوي حلقة فد يوم عن مشترياتي. فهاي هنا مشترياتي قليلة مثل ما تشوفون، اشتريت فد كمية هسه اشوفكم اياها. هاي اشتريت هنا كاسات مثل ما تشوفون، قاعدتها خشبة للمقادير تفيد. هذا شكلهم، تفيد مقبلات او تفيد مقادير، مرات اسوي بيها. وهاي هنا أنا عندي كاسات، طبعا هاي من KitchenAid اشتريتها. تحفظ بيها فد شغلات، يعني تضمون بيها بالثلاجة، او هي مقادير، طبعا هي مال مقادير، كوب نص كوب، بس بيها غطا. شوفوا هذا هنا مكتوبة، هاي 4 أكوابة مكتوبة وبيها غطا، كلش حلوة، مرات أظن بيها بالثلاجة تفيد. وهاي هنا 3 أكوابة مكتوب عليهن المقادير. هاي طبعا إذا يسألون عليها، هاي من برلنتن أول مارت مشتريتها. وهاي 2 كوابة مقدارها. وهاي 1 كوب. شوفوا هاي هسه اشتريتها مثل ما تشوفون، هاي مال مقادير هم تحتاج. أو وهاي عندي هنا طبعا هاي مال معجنات كلش حلوة، هاي شيبة بيها. وهاي قطاعة مال عجين على شكل تيجي مربعة، وهاي شغلات بيها. شوفوا هاي هنا النماذج كلها بيها، 4 قطع من هاي. وعندي هنا هاي قاعدة، شوفوا هاي النماذج، هاي دائرة تجي صغيرة وهاي دائرة كبيرة تقطع وبيها نقشة. طبعا هاي مال عجين، تقطع عجين وبيها نقشة. وهاي وحدة مربعة هم ثانية، هاي شوفوا النقشة مالتها من تقطع العجين حلوة. وهاي قوالب، طبعا تخلين العجينة هنا بعدين تقطعها تصير كلش حلوة. فد يوم اسوي لكم فيها معجنات وياها شيبك. هاي هسه خلصنا من عندها. وهاي عندي هنا صحون ستاندات بيهن، هاي مثل ما تشوفون 3. هذول طبعا اشتريتهن من Hobby Lobby. تجي 3 صحونة وياهم stand مالتهم. هو يجي مثل هذا، شوفوا الصفاط واحد فوق الثاني. طبعا هاي هنا مال مقبلات او مال كيك او مال حلو، يصير على الطاولة مالت الاكل اذا تزينون به مثل هيك شغلات. هاي ال stand مالتها. وهاي 3 يجون صحونة. هذا الحجم. يجي واحد ثاني هم مال المقبلات، هم نفس المكان اشتريته. هذا تجي كاستين ويجي وياه stand. هاي كاستين طبعا تجي مثل ما تشوفون. هاي هنا من الشكل، والكاسة تجي ويا تصير هيك. هنا تصير مقبلات، او هنا فد بسكيت او فد شي يعني مقرمش يخلون بيه بهذا الشكل. وهاي عندي هنا هذا، طبعا هذا كلش حلو يسوي خيار، هاي مال اشكال. هذا طبعا اشتريته من الولمارت. شوفوا هنا بي كم نوع من السكينة يسوي، هاي يسوي الشجر او خيار عندكم او الجزر، حتى البوتيتا يسويها. انا هذا الجهاز على الكهرباء كلش حلو. شوفوا هاي السكينة هنا انواع تجي وياه. هاي تسوي نقشات، طبعا شوفوا هنا النقشات اللي مخليها. هاي نقشة عدلة تجي، وهاي تجي مزخرفة، هاي تجي غير شكل. هاي بعد ما خليت الكاسة مالتها، شوفوا هاي تخلي لازم السكينة هنا وحدة، تختارون وحدة وتخلون خيار هنا او ايش يعجبكم او جزر وتضغطونها. وهاي بالكهرباء تشتغل طبعا كلش حلوة، جربتها. هاي شوفوا هنا نسوي اشكال حلوة. شوفوا نسوي البوتيتا هذا الشكل، واسوي الخيار. هاي البوتيتا هم شكل. هسه راح اشوفكم بعد هاي هنا عندي. هاي طبعا اشتريهن عند القديمات، انطيهن اكو محلات هنا مال مساعدات اوديهن لهم. اشتري جدد مرات، يعني يعجبني اشتري جدد، والقديمات اوديهن اتبرع بيها، هم ناس تستفاد بيها. شوفوا هاي صينية خشب. هاي هنا فد مقبلات مرات تخلون بيها هنا جبن او فد شي يعجبكم. هاي كاسات وياها. هاي كلش حلوة، عجبتني، شفتها بالكارتون. يعني مرات تخلون بيها ريوق. وهذا عند الطباخ اشتريته، هذا من الولمارت طبعا اشتريته اخذته. الكهرباء. وهاي الطاولة تجي وياه طبعا. هذا الحلو اللي بالطباخ طبعا بس يسوي الأكل يستوى ويبقى الطباخ بارد، يعني ما بيه حرارة، كلش أمين. هذا. وهذا آخر شيء اللي هنا اللي اشتريت. هذا الفرن هنا بيه قدر. وهذا يشوي بيه، طبعا يشوي بيه دجاجة، بيه سمكة، وهاي الدجاجة هنا، وحتى بيه الصياخ. فد يوم اسوي لكم بيه وشوفون شكله. طبعا هذا اشتريته اونلاين، وان شاء الله تعجبكم هاي المشتريات اليوم، اتمنى تعجبكم، ولا تنسون الاشتراك بالقناة حتى كل شي جديد يوصل لكم.